حتى القلوب تعشقوا في نهار، فراقها تحتم وصرا فينا اللي صار، واللي بعاد حتى العذاب عليا مزال. وي بلال، الو اهلا. اهلا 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 اهلا، سلام، واش راك؟ حبيبي كي داير سير؟ لاباس غاية؟ واش تا؟ والله غير الحمد لله، راني فرحان كي راك هنا معايا. انا اللي فرحان، انا اللي فرحان والله غير راني فرحان كي راك معايا، وراني فرحان كي راني في وهران. يحفظك. parce que عم بالك بلال كل ما نجي لوهران نسهى ونروح بعيد، راك شايف؟ لا والله نحس روحي هايل، نحس روحي à l'aise، نحس روحي فرحان. ومرحبا بك عندنا. ربي يخليك. المهم اليوم انت راك لقيت تاعي هنايا. Oui. انت تعرفها قنت بقنت. لا نعرفها bien sûr، نعرف surtout الاحياء القديمة وكل شيء. يا شحال حاله والله غير تكون في وهران وتغني على وهران ويكون معاك plaisir la vérité. يا حبيبي بلال، الواحد قد ما يروح وي voyager partout ولا يقدر يعيش يامات هكا في بلايص هكا dans le monde، mais شغل البلاصة اللي تربى فيها تبقى toujours عزيزه عليه. يا oui، هذه logique، هذه باينة. وما كبرت لا بغات تروح مع كاع شحال تقعد من العام كاع، بصح وين تربيت وحومتك وكل شيء غير تفوت عليها déjà تفكرك بهذاك الصغر، تفكرك بالايامات الصغر ملي كنت تلعب مع صحابك، ملي كنت ديروا les bêtises، كنت تفكر ايام كي كنت صغير وصاي. هذه هي c'est vrai، الحومه اللي يكون فيها ما يعرفش قيمتها حتى كي تبعد عليها، حتى كي تبعد كل شيء. وانت تروح هكا تشوف منين ذاك وين الصغر؟ والله ماشي بزاف، والله خطرات خطرات ماشي بزاف، parce que الناس تبدلت. الجوارين احنا نقولوا ما راهمش غير كل واحد وين راح، كل واحد وين راح، وال génération تاعي كاع زعما اللي هجر هجر واللي تزوج ورحل، كل واحد وحياته والظروف تاع الحياة. ايه ما بقى زعما الناس ما بقاتش غير هما، قليل هكا تلقى وين تلقى واحد هكا تعرفه ولا الناس تبدلت دروك. صح بلال، لو كان انت كبرت وين زدت زعما؟ اليوم عندنا الشاب بلال اللي رانا عارفينه. إيه والله ما تعرف، يمكن على هلا، بصح بالك يغني حاجة واحدة اخرى ماشي. واه يمكن انا زايد في شرشال. Oui يمكن بالك انا نبغي الغناء وكل شيء، بالك كنت نجم نغني ما تعرفش شعبي ولا اندلس، ولا اندلس ولا اندلس. واه يمكن. معليش بلال تاعنا تاع الراي اللي نحبوه خليها. واه بينك قلتي وهران ونسلموا على صحاب شرشال ثاني. نسلموا عليهم bien sûr. قولي بلال، تشوف انه بالك l'artiste باش يوصل لوين وصل بلال لازم له يروح حبه حبه كيما نقولوا، ولا تامن بهذاك زعما اللي ينجح sur place، زعما دار غنية هكا d'un seul coup rapidement يوصل؟ يمكن تنجم دير غنية وتشيع لك هكا دير بها ال buzz وكل شيء، mais est-ce que يبقى après؟ هذيك تاع يبقى هي المشكلة، هي باش تبقى هذيك انت وزهرك ودعاوي الوالدين لا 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 ماشي زهرك، انت وخدمتك انت انا نظن الزهر ما كاش في الخدمة، ولو كان تخدم وتعول وتبقى كيما راك ثاني، تبقى كيما راك، ماشي في الخدمة تتطور. بصح تقعد انت قال سموك الشاب محمد، تبقى محمد، ما تقعدش تنفخ على الناس. وهذا تواضع مليح، وتقعد متواضع، ما تواضعش حتى كاع تطيح بروحك كاع تولي كاع. حنا شوية ثاني، حنا واحد كي يطلق لنا بزاف ثاني نستعمروه. بصح من كلامك نفهم باللي de préférence انه الانسان ولا l'artiste يطلع درجه درجه. Oui. عندك غير تطيح، غنيها لي حاب نسمعها بصوتك. تندم ندمة وتخسر في l'affaire، شدة في الله عطي ربي العيب ماشي مليح، يحلي درويح ما نخطف شي ما نصبح مستمر. ايوا. ما نخطفش ما نصبح موسى. ايوه. رجا في وهران. يا رجال غدوه زيارة عليك تما تبان لك، تبان شطارتك يا بلال ويلا راك. راسك من اخويا شحال من مالك كاليس ولا غير شفاه تما على عرفه عرفتها الناس ولا دعاية تتزير عليك تما تبان لك. شطارتك اي ويلا راك تراس كمل اخويا. شحال من بالك يوسف ولا يشفاه تما عاد عرفه عرفتها الناس ولا دعاية، ودرجة درجة إلا بغيت تربح عندك غير تطيح، تقلب غير الريح، تندم ندمة وتخسر في l'affaire، شد في الله عطي ربيه العيب ماشي مليح واللي داويح. ما نخطف شي ما نسمح موسى. الله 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 الله، شابه بزاف بزاف الغنية هذه، وفيها معاني كما يقول لك، c'est un message، يعني ما كي تسمعها شغل تقدر تعيش بها الغنية هذه. ودارت لي زعما دارت لي اسم زعما درجه درجه parmi les chansons اللي عاونوني في la carrière تاعي. oui. وقديمه، وشوف هي من 98 الله اعلم، رانا 2022 ومن 98 حتى دروك زعما الحمد لله زعما راهي طولت. والشيء مازال وما ندير حفلة يدومونديو. oui، درجه درجه مازال demandée. بلال غنينا شوية دوكا نلعبوا شويه. هيا بسم الله. Enfin c'est des questions، مازال ما بديناش في les هيا نلعبوا يا خويا، انا باغي نلعب. انا حاب نبوزي لك des questions كامل عندهم علاقة بلوكان، d'accord؟ بلوكان. ايوه. الاولى تاع الاولين، لو كان جات عندك القدرة باش ترجع حاجة كانت عندك زمان، وشنو هي بلال؟ القصرات في حومتي هكا مع ولاد الحومه. هيا d'accord، راكم تسمعوا فيها خاوتي، ارواحوا كاع بلال لو حاب يعاود اللمة تاع زمان. محال، الناس كاع كل واحد قاعد تفركتوا دروك محال. صح. ولو كان عندك القدرة باش تقاردي حاجة ماكش حايبها تروح لك كامل، وشنو هي؟ زعما ماذا بيا ما نجهلش، ماذا بيا نبقى غير انا. كيما راك. زعما نبقى كيما راك. صابر وراضي والحمد لله. زعما ما نتبدلش، ما نبغيش الناس يقولوا لي على بلال شوف كي ولا زعما ماذا بيا تبقى بلال، تبقى نبقى كيما راني. fidèle لروحك. هو نبقى كيما راني، donc ماذا بيا نتقدم في الخدمة وماذا بيا نزيد وكل شيء، mais في الشخصية تاعي تبقى كيما راهي، زعما ما نتبدلش ان شاء الله. يا d'accord ان شاء الله، وحنا نحبوك كيما راك بلال. ايوا ربي يحفظكم. صح. لو كان جا عندك pouvoir باش تلقى حاجة اللي راك متمنيها في المستقبل، واش راح تكون هذه الحاجة؟ غادي نقول لك حاجة غادي تجي شوية تجيك bizarre. يلا. مانيش عارف، ماذا بيا زعما la vérité، زعما الحلم تاعي تاع بصح، انا خرجت بزاف وعشت في الغربة وكل شيء. ماذا بيا برك غادي تجيك شوية bizarre. زعما الناس شفت كيما حنا نروحوا لاوروبا نحرقوا وهكذا، ماذا بيا نجي هكا في l'Algérie ونلقى واحد امريكاني حارق الجزائر. الله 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 الله. والله تصريف هذه بلال، شوفوا الوطنية خوتي. لا زعما هكاك ماذا بيا يجوا عندنا الناس وحنا نتقلشوا عليهم، وشوف الالماني مسكين يشوف la police يهرب هكا، وعاد ما عندهاش وراقي الالماني ولا. صح. لو كان جات عندك القدرة باش تسمع اللي راهم يهضروا عليك من البعيد. وياه لا لا. صح، ال pouvoir هذا شوية واعر، parce que des fois نتقاسوا كي نسمعوا واش راهم يهضروا علينا ولا واش. des fois لا بنادم ولا قبيح، هاد زعما الوقت راه يدوموندي هكا، بنادم ولا صعيب شوية، زعما انا ماذا بيا ما نسمعش يقولوا عليا والو. ما يشكرني زعما ما غادي يزيد فيا والو، ما تشكرني ما غادي انا بلاشي ما نبغيش يهضروا عليا. انا بلال نبغي انا الناس تسمع بلال، زعما ما تهضرش عليا الفن تاعي وخلاص. هضر على غنيتي ولا هضر على موسيقى ولا، بصح ما تهضرش مع بلال مع من كان شكون هذا ومن شادر وهذيك تاع. C'est vrai. صح. لو كان جات عندك قدره ولا جا عندك pouvoir باش تكونترولي كاع الغنى تاع الراي. ويا. لا لا لا، les paroles واسمو l'arrangement كلش donc. اش غادي نقول لك، كرة بالك كرة كاع في الحبس، كرة راني قاعد ماشي نولي غادي نولي sévère. Sévère بزاف. نولي sévère، la vérité زعما كنت تخرج اغنية قبيحه. زعما ما les paroles تاعها ماشي ملاح. اللي غلط يخلص. يا خويا، ال chanteur 5 سنين، l'éditeur 5 سنين، ال parolier 20 عام. surtout parolier 20 عام. لا، surtout les paroliers واه. parce que هو اللي جات من عنده. واه، parce que هو اللي جات من عنده. ايوا، وهذه زعما ما تخسرليش الفن تاعي انا، ما تخليش الناس، surtout الناس يقولوا الراي. وانا نغني الراي، وشحال من خطره نسمع واحد يهضر يقول لك راك حسب هذا يغني الراي ولا هذا غنى غير تاع، c'est vrai. شوف، et pourtant كاين ناس، كاين des chanteurs صحاح يغنوا الراي وراي مليح وكل شيء، بصح كاين شي وحدين، ماشي كاع، كاين فئة صغيرة زعما. ولو كان انا نعرض زعما هكا en tant qu'animateur هذاك l'artiste، واش دير لي؟ شحال تحكم علي انا ثاني؟ اه واه، انت تاني. اللي نروح معاهم. نعطيك. ما تقراسينيش. نقول لك علاه تعرضه يا خويا، واه نعطيك واحد العشرة، انت كيما ال parolier، parce que انت غادي تشيعه. انا تاني كيما ال parolier. ها، وانت ال parolier، انت غادي تشيعه، انت غادي تجيبه عندك وغادي دير له publicité. يا خويا، الحمد لله، انا ومعايا الشاب بلال. ايوا، ربي يحفظك. نزيد لك الاخرى، لو كان جات عندك القدرة باش تسقم حاجة في le monde، واش راح تكون؟ نوحده زعما. الله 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 الله، تنحي كاع الحدود. ما كانش المانيا وتونس وزعما احنا نقولوا ما كانش عنصريه. ما كانش عنصريه، الناس كاع كيف كيف، بلاد واحده، واحد ما يحرق عند واحد، وما تولي وما تروح بلادك. وكاع عايشين كيف كيف. والدراهم كاع وحدين، ماشي وحدين عندهم اورو، وحدين عندهم دينار، وحدين عندهم درهم، كاع دينار. ونخلصوا كاع كيف كيف. كاع يخلصوا كاع كيف كيف. لا، c'est vrai، واه زعما بوليسي كيما يخلص في الالمان كيما يخلص هنايا. والله غير هايلة هذه تاع لو كان جا عندي مع بلال، وعليها لازم نغنوا كان جا عندي. كان جا عندي. كان جا عندي، كان جا عندي دنيتينا ليا وحدي، ليا وحدي، دروك عينينا دم فوالي، دم فوالي. كان جا عندي. وكان جا عندي يا معايا بلال، وكان جا عندي ليلك في الدنيا دنيتينا ليا وحدي، ليا وحدي. العينين. الله الله، برافو عليك، شابه بزاف الاغنية هذه لو كان. بصح الحمد لله، احنا نقدروا نقولوا الحمد لله وحامدين ربي. الحمد لله، bien sûr. نتمناو الخير لروحنا ولبعضانا. bien sûr والله. بصح الحمد لله. surtout لبعضانا كما قلت، هي مليحه، c'est vrai، واه تخدم على روحك ودير، بصح ما تتمناش الناس الشر ولا تقول هذاك طاح ولا ماذا بيا تطيح بيه. ماذا بيا الناس قاعد تخدم والناس قاعد تفرح، وماذا بيا كاع الواحد تفرح ودير صاحب تاع بصح. حنا بالك remarquيت عندنا واحد العقليه، داير صاحب وما تحكي له والو، ويقول لك لا نقص تقول سرك ومنا. اش دير انت بصاحب ما تحكي له سرك؟ ما عندي ما ندير به، ما نديرش. ما تقدر ما تسميهش كاع صاحب. والله العظيم، هذا اللي ما تقاسمش معاه الصحبة وتحس روحك غاية صباح لا تروح تشرب معاه قهوة وتتحاكى وكل شيء، ما توليش. معليش، ربي يقرب عليك وعلينا وعلى اللي يشوفوا فينا كاع ولاد. امين والله، امين. ايوا بلال، استوديو ولا scène؟ لا، scène. scène عندها حلاوه. اه، scène. واه. تحب تكون قريب ال public تاعك. قريب، وتحس روحك راك تغني، تحس وتعرف ال résultat تمتم. sur place. اه، ستوديو تقارع ومنا وهذا وكل شيء وتشوف وتستنى الاغنية وانت تخرج، بصح sur scène تماك مين تطلع تبان. اه، sur place. ليا انا en tout cas la scène خير من ستوديو. d'accord، شخشوخه ولا كيران؟ وكيران، هذه بدون بلا ما تخمم. هذه بدون تخمام. بصح اصبر، الشخشوخه دوك تزعف كيف؟ لا. تحبها ولا ما تاكلهاش؟ لا، ماشي بزاف. ما تحبهاش حارة؟ لا لا، ماشي بزاف، لا ماشي. ما تحبهاش حاره؟ لا، حاره، واه لا، c'est vrai، انا نبغي الحار، لا نبغي الحار. صح، قول لي، تلعب ماتش ولا تشوف ماتش؟ هي نشوف ماتش. خير. ونستغلها bien، ونبغي البوله، نبغي. شحال عندك ما لعبتش؟ ما لعبتش؟ آه. صافي بزاف. راك مهبول من الاستقلال. لا، ما لعبتش، ça fait mais كنت صغير كنت نلعب في الحومه هكا ولا mais après كي خرجت فرنسا ما كانش داك الشرام تاع الحومه وتاع مع اصحابك وكاع ونلعبوا كاع. ونقعدوا غير نديروها مليحة مع اللي يجيب البوله، هذاك اللي يجيب البالون. نولوا كاع ونتحوا له. parce que جاب بالون هذاك تاع بكري اللي كان. بصح البالون تاعه هو لاعب، هو لاعب، وحنا كاع نولوا صحابه parce que هو اللي يخير شكون اللي يلعب شكون ما يلعبش. صح بلال، دوكا غير نكملوا التحويسه هذه تاع الكاربول نديروا ماتش هنا. ويا نديروا ماتش. وعلاه لا؟ يا OK. والله العظيم. OK، قول لي بلال، ديو ولا single؟ لا، انا single. single. زعما ماشي ديو تاني، mais بصح الديو هكا par plaisir زعما نديرها، mais انا نبغي single، نبغي ديو ماشي بزاف. البوم في الجزائر ولا single international، واش راك تخير؟ لا، هي شوف، هي واحد باش نصيدوهم للجوج. هي single international، خاش علاه كي تولي international العالم كاع يعرفك. وكي غادي يولي العالم يعرفك كي يقولوا هذا بلال، مين بلال؟ بلال من الجزائر. الجزائر. وتما يجبدوا على الجزائر. تماك ضربت عصفورين بحجر. voilà، واه الجزائر والعالميه. تخمام صواب كما يقول لك. اه يليق. ما كاش اللي واحد ما يسمعش بلال وما يقولكش هذه القصة صرات لي ولا صرات لواحد من فاميلتي. donc انت كي تكتب les paroles ولا كي تخير les paroles تاعك، خلينا نقولوا، est-ce que انت لازم تكون عايشهم ولا واحد من l'entourage تاعك؟ parce que احنا نشوفوهم باللي كل واحد يشوف حياته في واحدة من غناك. هي الحق c'est vrai والله، ماشي كاع الغنى صاري لي. Oui، بصح اللي ما يصراليش نكون سامع به ولا هكا، ولا واحد من l'entourage تاعي ولا عنده مشكل ولا، وانا نحاول نبني عليه هذيك الغنيه. نبغي نقول واحد par exemple يقول اودي صاحبي غدرني ولا هادي منا ولا، وانا نقول c'est vrai sujet شباب هذا، غادي نسي نكتب عليه. و des fois même انا هكا، des fois même انا تصرالي، عندي غنى هكا زعما تصرالي، انا كي نتنرفا ندخل عندي الاستوديو تاعي هكا، عندي غير بيت دايرها استوديو، نكون منرفي باش ما نهدرش ولا نكريتيكي في الغاشي ولا نحكم ورقة ونكتبها هكا تعبر والالهام يجي. وتجي هكا ما تعرفش كاع. بلال، دوكا نلعب معاك شويه. ايوا. واجد؟ واجد. نبقاو toujours في le chant، نبقاو toujours في الغناء. نبقاو في الغناء. راح نعطي لك trois sujets عياوني، انا ما نكذبش عليكم، غير عياوني، واني حابك تريبوندي لي عليهم بغنيه مغناك. D'accord. الاولى، واحد انسان عنده مشاكل ويرد لقلبه ما يحكيش وما انا شا تغني له؟ هاك حنايا كيما هاك، حنا كيما كل كبير. حنايا كيما هاك، حنا كيما هكا وبخير. الله الله. كيما هكا وبخير، والله كبير، زعما واحد كيشكي لك ربي خير. صح. الواحد كثرت عليه الهضرة بلال وبدا يدير لهم حساب، شغل بدات ديرونجي هذيك الهضره، شا تغني له؟ يا je m'en fous، خليهم يهضروا، ما على بالي بوالو، غير طلابه وغيارين. يا ماما وغير طلابه وغيارين، هذه هي، خليهم يهضروا، ما على بالي بوالو. تما ما تعمرش كاع راسك. ما تعمرش راسك، خليهم يهضروا صاي. بلال، انا البارح جا واحد شكالي من الصحبه. شحال نغنوا له؟ ماشي غير واحد الصحبه. صاحبي وغاير مني، ما حكيت لكش التالية، يخرج لي خرجة عاية غادي نفوتها في نطلع عليها ال générique. هذه هي، غادي صحيح غادي نفوتها في. صح، نزيد لك حاجة واحدة اخرى. عندك الصحبة ب la qualité ماشي ب la quantité، على حسب واش فهم. هذه راه باينه، واه. اعطيني اغنية في هذا الموضوع. حبسوا لي راسي دوك الحابسين، مين غادي نبدا؟ يكرهوا ال clavier يلقوا يروح، ما تبقى لدا، لا قدر هم لا قمنا، حاسبين خردة. ايوا صاحبي شاولا هذا وشاولا هذا، نتعلموا يا خويا ضربناها برقده. كي تكون، سبحان الله، كي تكون هكا نهضرها غنية تجي صعيبه، كي تطلع في la scène والموسيقى تجي وحدها. Parce que على كل شيء يعاود يفكرك فيه la mélodie. يعطيك الصحه، بالموسيقى تجيك هكا، تجيك صعيبه. وهذا يدل على انه شغل même لو كان يشوف فينا واحد من العالم معايا بلال وبالك ما يعرفش بلال، لا يشوف يفهم بلي صح عنده répertoire الله يبارك كبير. لا، الحمد لله والله. راك شايف على واش يشفى واش ينسى، c'est pas facile. كي ولا بصح والله، خاص من يكونوا عندك ربع غنيات ولا خمسة ولا ستة ولا 10 ولا. تنجم تعقلهم. تحفظ. Mais تكون عندك بزاف تنجم تنسى. انا اللي حافظهم اللي نغنيهم في les concerts بزاف، اللي نغنيهم زعما درجه درجه، ولاد حرمه، راك مريض، هادو. Mais الاخرين كاين بزاف باش عمل اغنية تغنيها ومن بعد ما تعاودش كاع تغنيها كاع. صح، والله غير قلت لك يا بلال الوهرانيه راني ça va ça va. راك تعطيها قتلة. باك surtout شغل. راك تقول واه، انتم تقولوا ايه، انتم تقولوا ايه. شفت، وعندي بزاف صحابي في وهران. يزير فينا السيد، دقيقه. ايوا خويا هذا. شكون؟ ماله؟ هادو يا خو، اصبرت دقيقه. خويا هذا ما سونا هبط السيد يا خو، وشنو هذا؟ واقل عرفوك بلال. بالك هادو des fans. سلام خويا. Oui. خلعتنا، شكرا. بلال. ايوا. بريه بصح ما فيهاش timbre خويا. راك تشوف يا خويا، جاب لنا برية بلا timbre هذه كاع. احكي لي على l'histoire تاعك مع البرية. هذه البرية بلا timbre، والله فكرني كنت صغير. ايه واه. كنت، راك تقول واه، normal دروك صاي راك. كنت صغير وكنت ندير correspondance مع mais كنا صغار، كنا نكتب واحد في الخارج، في فرنسا ولا، تكتب له ويكتب لك هكا باش من بعد تروح عنده زعما يدير لك l'hébergement. l'hébergement. وانت باش تجي عنده. واحد النهار هذاك اللي كنت نكتب له هنايا كان في الغوادلوب. وانا كانت خلعتني، نقول غوادلوب باينة هذه حاجه. يبعث لي، جاب لي برية بلا timbre. جدي هو اللي لقى ال facteur، الله يرحمه. ربي يرحمه. جدي جا هكا قال لي هذه البرية تاعك، قلت له واه. قال لي هذا شكون اللي يبعث لك هذه البريه؟ قلت له واحد صاحبي من الكوادلوب. وغادي نطلع عنده ونروح. وزعما غادي يدير لي وراقيه ونطلع عنده ونروح يدبر لي خدمة وغادي يدير لي. قال لي هذا السيد ما خسرش عليك même pas timbre. واه c'est vrai. قال لي هذا كيف ما خسرش عليك timbre، تراك باغي تروح عنده وباغي يدير لك l'hébergement. زعما كوباها لك direct. واه زعما بصح. ومن بعد كي خممت مليح قعدت نقول c'est vrai، هذا باش يشري timbre تاع ما نعرف شحال ويبعثها لك، بعث لي برية بلا timbre. هذاك مسكين ثاني كانت مزاقيه عليه، بالك هو بروحه من الكوادلوب كان حاسب l'Algérie، بالك هو ثاني. بالك وكان يجي. بالك هو كان باغي يحرق عندنا كاع. ويتحقق الحلم تاعك تاع اللي كنت تحكي لي عليه من قبل. الجزائر يولوا يحرقوا. اه بالك، وعلاه لا، علاه. بلال، رانا في وهران، رانا هايلين وهران، تجوزت فيها صغرك وكبرت فيها. واش من الغنية اللي تفكرك فيها، كي تسمعها تفكر هكا وهران، surtout اذا كنت لبرا زعما وكي تسمعها باش تحس بالبلاد؟ هي صح، la vérité وهران انا عندي فنيا عندي هو المرحوم احمد وهبي. احمد وهبي، يا ربي. والغنيه يمكن معيت يا وعدي ولا فات اللي فات. فات اللي فات شابه، فات اللي فات شابه، يلا. فات اللي فات. الله. فات اللي فات، فات اللي فات، اللي فات والذكريات تنسيها محيها بالمبحث direct. فات اللي فات، الله الله الله، اغنية بزاف شابه وما زالت محافظة على حبها عند الناس. ومن تكون اغنية صحيحه وعندها اساس وعندها كلمات والحان وكل شيء. شوف وفات اللي فات من وين انا كنت صغير كاع ونسمع، وما زال كي ديرها مازال تسمع باللي اغنية وباللي مؤلفه ومغنيه وتاع بصح، اغنية صحيحه ما تروحش تاع بصح. صح، ربي يرحمه شيخنا. امين. وربي يرحم كاع اللي ماتوا ويطول في عمر اللي مازالهم. يعطيك. نكملوا غير في la musique، نبقاو في la musique toujours. بلال، الراي ولا الغيوان؟ الغيوان. علاه؟ الغيوان كبرت به، رباني الغيوان دار لي بزاف. زعما انا نظن والله العظيم زعما لو كان ما كانوش الناس الغيوان ما ظنيتش انا نكون. تمديت منهم بزاف صوالح. ديت منهم بزاف والحكمة نتاعهم خاش هما كتريه هما مبازين على les paroles، وانا نبغي les paroles انا. هما مبازين على les paroles ويهضروا في ذاك الوقت، كانوا يهضروا على وقت غادي نوصلوه ووصلناه. وعندهم حكم وعبره، وعندهم زعما كلام الغيوان يا خويا، واه كلام صواب كما احنا نقولوها، باش ما نكثروش، كلام صواب. الغيوان انا كانوا ياثروا فيا وكنت صغير، انا كنت صغير والله، كانت عندي 12 عام، 10 سنين، وكنت حافظ كاع الغيوان ونبغيهم، وكان اللي يهضر في ناس الغيوان، كان اللي يهضر في la famille تاعي ولا نضرب نضرب عليهم تاع بصح، ما نخلي حتى واحد يهضر في ناس الغيوان. C'est pour ça زعما انا je préfère الغيوان. D'accord. صاحبي بلال، قول لي شنو هي الحاجة اللي ما تسمحش فيها في ال style تاعك؟ ال bonnet ولا الكاسكيطه ولا النواظر ولا وشنو تان ولا les bijoux، les accessoires؟ اللي ما نسمحش فيها؟ اللي ما تسمحش كاع فيها، واه. النواظر. النواظر. ايه، نواظر، خاص انا عندي الشوف شوية شوية ضعيف. اه d'accord. والفت النواظر بزاف. même في النهار، même في même في النهار النواظر نقلعهم حتى كي نبغي ننعس. في الليل. وخطرات ننعس بيهم، هرست شحال من نواظر ننعس بيهم. صح، قول لي بلال، انت généralement في حياتك تسمح وتجوز ولا تسمح وما تنساش؟ انا ما ننساش. والو. آه، انا ما ننساش، باش mais نسمح، واحد دار هكا حاجة ولا نسمعها، زعما ماشي زعما حاجة تاع موت ولا، معليش، واحد دار لي حاجة معليش، ربي خير، نسمح. تما تسلم دائما امرك لربي سبحانه. هذا مكان، سبحان، هذا مكان، mais ما ننساش، mais تبقى لي هذيك. ما ننساش. الجرح يبقى toujours. mais هذا ما يعنيش باللي كي ما ننساش زعما باللي غادي نحقد على السيد ولا لا، نعقل، نبقى انا نعقل، نقول bon فلان دار لي ديك الحاجة في ذاك العام، يا الله يجعل ربي يغفر له وانا نسامحه، انا نسامحه. تبقى في البال، مسامح بصح تبقى. يا تبقى في البال. صاحبي، لو كان نمد لك اغنية قديمه، نقول لك عاودها، نعاود دير لها شغل، تعاود تغنيها من جديد ودير لها vidéo clip، اما اغنية راح تكون ولا اما chanteur؟ ماشي تاعك، لازم اغنية بالك من اللي تسمعهم واللي تحبهم. واو، ولا نحب بزاف، اغنية زعما انا نعاود نغنيها. نظن كمال مسعودي، الله يرحمه. الله يرحمه. يا حسرة عليك يا شابه بزاف، شابه شابه. donc ما الفيديو، les caméras راهم هنا، ال vidéo clip يتورنا هنا وبلال هنا، نديروها دوك. يا واش نديروه؟ عليك يا الدنيا، فيك حكاية وحكايات، ساميني وقعد حكاية، احكيهم اللي بيتبات، علاش هكذا حقدة وسمية، ضلي تبدلي في الصفات، تعذبي فيا غير بشوية، بركات. شباب بزاف، وربي يرحمه ويرحمه ان شاء الله. اليوم بلال على واش هو يتحسر؟ على واش هو يقول يا حسراه؟ ويا حسرة على الزمان، دروك ما بقاتش الحشمه، ما بقاش القدر، ما بقاش زعما ما قلال قلال. ايه زعما لا، الحمد لله، heureusement، زعما heureusement، mais زعما c'est dommage، اللي نتحسر عليها تاع بصح دروك هي الاخلاق والتربيه. والله العظيم ماشي كاع، mais parce que التربية هي كل شيء والله، والاخلاق هي كل شيء، هي المعاملة مع هي راس مال الانسان وراس مال المجتمع وراس مال اي البلاد كاع، راس مال البلاد كاع. صح، وربي كما يقول لك اللي مقامنا وشانا، رانا هنا في العيون ياك؟ امين، هنا رانا في العيون. واه واه، مازلت شافي quand même، parce que عندي شوية بزاف ما جيتش، شابه بزاف. البلاصة هنا كي تجي في الصيف هنا ما عندكش وين تفوت كاع هنا. même la plage تاعها شابه بزاف وناسها هايلين مضيافين. لا لا لا، بصح لا، مضيافين ولا بصح. يلا بلال، انا راح نضيفك بلعبه. هنا في العيون في اصطادك وانا نضيفك. خويا تفضل. في العيون. دوك نقول لك واش دير به هذا. انت على بالي باللي شغل تتفرج بزاف les séries في نتفليكس وكاع. صح؟ اه. واش من style تحب بزاف؟ تاع خوف ولا تاع دراما ولا اكشن ولا؟ لا، ماشي بزاف خوف، ماشي بزاف اكشن، دراما و des histoires يكونوا réelles ولا هكا حاجه. D'accord. Donc ركز معايا مليح، احنا اليوم في الكاربولا راح نلعبوا لعبه، نمد لك اغاني تاع des génériques تاع افلام، راح نشوف est-ce que تعرف ولا لا لا. Donc انا بلال، شوف، راك تشوف هذا الماء، لو كان تريبوندي لي juste انا راني راح نحط الملح في القرعة هذه ونشرب. واذا غلط انت راح تحط الملح وتشرب. دقيقه، هنا رانا قراب على حومتك، على بالك؟ اه. الله الله خويا، نبداو مع الموسيقى الاولى تاع ال générique الاول، 1 2 3. عرفتها ولا لا؟ لا، يا ربي وما يعرفش، يا ربي وما يعرفش. If I stay with you. لا، هذه ما عرفتهاش. ما عرفتهاش؟ لا. ايوه، بصحتك الملح، هذا générique تاع La Casa de Papel. اه، ما c'est vrai. قصح الملح. يحكوا. صاحبي. ايوا، هاكا شوف. صح الملح، وهي بلال عندك غير الطيح واه. تقدم غير الملح. غادي نقتل. ايوه، تما انت عباك باللي واش يشوفوا كامل الناس ما تشوفش، بنين بنين. اه، بنين تاع بصح يا خويا. قول لي بلال، واش يشوفوا لا. الناس ما تشوفش sur place ولا كيكون زعما هكا série؟ لا، انا هكاك والله c'est vrai. انا حنا نقولوا واحد يدير بارفان ولا حنا نقولوا كاين بارفان الناس كاع دايراته، ما نبغيش نديره. انت تحب تخالف. ونولي ما نولي كيفي كيفهم. صح، نجوزو لل deuxième. ايوا، نجوزو لل deuxième. هذا باين، هذا Breaking Bad. اه يا وجد ملحك يا رياض. هذا غير وجد، هاك هاك اخويا. هاك. وجد ملحك، دير هكا. اضرب. شوية. اضرب يا خويا، اضرب، اختر اختر، ما تغش ما تغش يا خويا. زين. والله غير في خاطرك. ايوا، هيا اضرب اضرب، بصحتك يا خويا، بصحتك. تحس روحك غرقت. يا درا يا درا، خاصك غير maître nageur، خاصك غير maître nageur يجي. شوف، نجوزو لل troisième، وهذه على بالي بلي من الاول غير زيد لي الملح، parce que على بالي بلي حتى نحن. زعما راح شوف ديرنا هذه. ها يا هاي. دير لي الملح. هذه مفتش الطاهر، الله يرحمه. الله يرحمه. ايوا. شوف شحال حط لي الملح. اه واو، ما نغشوش حنا، من غشنا فليس منا. شوف. ايوا. يا ناس، ايوا، معليش، دوك هنا نشوفوا كيفاه. ايوا، troisième، هاني نشرب. هاي زين. بدا يقصح اللعب، على بالك هذا ثامن. هذا sweet، هذا sweet هذا. واش حاب يقول؟ هذا معروف. واش حاب؟ علاه علاه علاه، زيد لي. زيد زيد، لا غادي تشبع اليوم، غادي تشبع. انا في les séries. هيا بلال، واش؟ ما عندي ما ندير انا، غير نتفرج يا خويا. بلال فواهر اللي يكون معايا gentil. آه في العيون. اه خويا، انا لا خاطيني يا خويا. ديري ناكل شوا في العيون. نكملوا، نروح ناكلوا الشواو. يا درا يا درا. الاخر. زيد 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 زيد، هذا باينه، هذا Friends هادو. هاك اخويا، هاك. صح، في خاطري داتشتيني بلال. داتشتيني. انت بروحك والفت الملح، صايب انت غادي. كم بصاي داتشتيني، وحده ليا وحده ليك ونشربوها ونختموا. اه يا صح، هي. هيا، وحده ليا وحده ليك. هيا غادي ها. ايوا. ايوا، غادي نزيد انا وحده ليا كاع. زيد شو وحده ليك، مع ال rythme بلال، مع ال rythme. روح روح مع تاع. أيوة. النشاط، هيا غادي ندير ليا ها. ونشربوا كيف كيف. ايوا، هيا في خطر الملح. بسم الله. يا بابا، من هبيل حنا يجيب واحد. بصحتك بلال، بصحتك. يعطيك الصحة. mais هذه حاجة شغل. مليح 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 للجسم الملح. الملح مليح للجسم، وحنا زدنا اليوم عرفنا باللي بلال شغل يتفرج des films. لا لا لا، انا Netflix وهكا و واه واه واه، صح. قول لي بلال، كاش جديد راك توجده لنا راح نستمتعوا به الايامات الجايين ان شاء الله؟ ان شاء الله، واه ان شاء الله والله. اه، par exemple واش عندك؟ حق الملح، ياك يقول لك حق الملح. حق الملح. حق الملح اللي بيناتنا، عطيني حاجة جديده. نعطيك حاجة جديدة هكا. واه. والله العظيم واحد ولا يخاف هكا يسبق. حصريا ولينا. عندي واحد الاغنية ان شاء الله. تفضل. اها. انا قدمت البوم واه في 11 اغنيه. Mais دروك ماشي كما بكري، بكري كنا نخرجوا السيدي وفي 11 اغنية وكلشي، دروك لا، دروك كنت تخرج 11 اغنية غادي كي تكثر تبان لك وحده و10 يروحوا هكا. يروحوا خساره. انا غادي باش نخرجهم بالوحدة زعما هكا، منهم وحده سموها شار بحث من كلمة عاقل. اه. تسمى ما خرجتش عليك تاع. هي يعطيك الصحه، ما خرجتش. هذا حدير ال succès. ان شاء الله، والله ان شاء الله. بصح استنى، كيما شربحت من كلمة عاقل، mais تبقى عاقل quand même. لا، هو اللي عاقل يقعد عاقل، ما ينجمش واحد يكون عاقل من بعد d'un coup يولي قبيح. يقلبها. ما قباحة. تنجمش، ايوا ما تنجمش. impossible. عطيني نشد معاك عليك الملح please. ايوا. ايوا، نقص الملح. عليك. شبعنا ملح احنا. والله غير شبعنا، غرقنا مليح. هلا تشوف. مع بلال. ايوا. بلال، قاعدة معاك حلوة بزاف والله غير. حلوة بيكم والله العظيم، حلوة بيكم والله. بصح باك بديت نجوع، وري لك شي واحد هنا في ال secteur يبيع الكيران. كيران، c'est vrai والله. وين؟ باش ماشي بعيد بزاف منا نروح. لا لا، ماشي بعيد. هيا خلاص يا خويا. زيد، ما زيد. نقلعوا directement mais نسمعوا هاد الأغنية. ونعطوها. الفاصي كل شي نبدا حياة جديدة، ما نوليش لل passé. ايوا. voyager ونروح بلاد بعيدة، المهم هاني في راسي. كازا ولا وهران ولا فلوريدا، نبدل كاع العقلية، الايام راها تجري، نعيش la vida من الدول ومن الدنيا، ايوا. passé كل شي نبدا حياة جديدة، ما نوليش لل passé، نفواياجي ونروح لبلاد بعيدة، المهم هاني في راسي. برافو عليك بلال. يا برافو عليكم انتوما يا خويا، ربي يحفظكم. اصحابنا يعطيكم الصحه، ربي يحفظكم. قصرنا، انشطنا، ضحكنا، شفنا الحومات، فكرنا وهران. ربي يحفظكم ويخليكم لينا. درنا تكسيره شابه شابه، ربي يحفظكم، merci beaucoup، ربي يحفظكم. ويا شريكي شريكي، دنيا غدارة. واش رياض، واش؟ ça va حبيبي، لاباس؟ ça va ولا ça va، ربي والله الحمد يحفظك. لله، راك فرحان شويه؟ عجبك؟ لا، فرحان بزاف بزاف بزاف. بصح اللي راني فرحان parce que لا لا، انا فرحان بكم والله ربي العظيم، انا يخليك. فرحان بكم الكلام انتم. راهي واجدة وسخونه ومعمره بالهريسه. ويا غيرني، سمحوا لنا يا خويا، غيرني سي رياض. نروحوا ناكلوا. هيا بسم الله. قبل هيا. نقول لهم تهلاو بزاف، روحكم، نتلاقاو ان شاء الله السمانه هيا. الجايه. تشاو تشاو. سلام. هيا. بالكان اخويا. سلام.